السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي، أسعد الله أوقاتكم. أتمنى أن تكونوا بخير. في ظل ارتفاع درجة الحرارة فلا بد أن الكثير منكم يحاول إيجاد طريقة للتخفيف من الحر، إما باستعمال المراوح العادية أو طرق أخرى، لكن تبقى فعاليتها محدودة. واليوم سوف نبتكر معا جهاز احترافي تصل قدرته إلى ناقص 15 درجة مئوية، أي بمعنى آخر سوف نقوم بصناعة مكيف يحول غرفة البيت إلى ثلاجة. أول شيء سوف نقوم بشرح القطعة المستعملة في هذا المشروع، وهي شريحة بيلتان. هذه الأخيرة تعتبر من التكنولوجيا الحديثة التي تستعمل في أجهزة التبريد لكفاءتها العالية وأيضا لاستهلاكها المنخفض، وطبعا بحجمها الصغير وقدرتها التي تعادل الكمبرسور الموجود في الثلاجة. ومبدأ عمل هذه القطعة بسيط جدا، إذ نقوم بإمدادها بتيار 12 فولت حسب موديل كل قطعة، وفي المقابل نحصل على جهة باردة جدا إلى درجة التجمد. أما بالنسبة للجهة الأخرى فتكون ساخنة لدرجة أننا يمكننا أن نقوم بقلي بيضة عليها. المهم انطلاقا من هذه الخاصية سوف نتمكن من صناعة مجموعة من المشاريع، أولها جهاز تكييف. ولمن يسأل عن أين يمكنه أن يحصل على هذه القطعة، فهي توجد إما في الثلاجات المتنقلة أو ما يعرف بالجلاسير، أو أيضا توجد داخل بعض أجهزة الآيس كريم، أو حتى في الثلاجات التي تكون موجودة في السيارات. وأيضا سوف أترك لكم رابط أسفل الفيديو لشرائها عبر الإنترنت، وثمن القطعة الواحدة لا يتعدى $3. الآن سوف ننتقل للجزء العملي. وكما قلنا من قبل، فإننا عندما نقوم بإمداد هذه القطعة بتيار 12 فولت فإن جهة سوف تبرد، أما بالنسبة للجهة الأخرى فسوف تسخن كثيرا. لهذا سوف يكون لدينا طرفين، طرف ساخن جدا وطرف بارد جدا. نحن في هذا المشروع سوف نحتاج إلى الطرف البارد، لهذا علينا أن نقوم بتصريف الحرارة التي تتكون من الجهة الأخرى، وذلك باستعمال أي مروحة مثل هذا الشكل تحتوي على قطعة حديدية لكي نقوم بتصريف الحرارة، وبالتالي لكي لا تتلف هذه القطعة. هذا ما فعلناه. قمنا باستعمال القليل من المعجون الحراري، وقمنا بتثبيت الطرف الساخن مع القطعة الحديدية، وسوف نقوم بإمداده بتيار 12 فولت ونرى النتيجة التي سوف نحصل عليها. كما تلاحظون أصدقائي، الآن سوف نقوم بربط هذه الأطراف مع تيار 12 فولت بالجهاز الذي قمنا بصناعته من قبل. لمن لم يشاهد منكم تلك الحلقة سوف يظهر لكم الرابط الآن. وسوف أيضا نقوم بربط مقياس درجة الحرارة. كما تلاحظون الآن حوالي 31 درجة، والآن نقوم بتشغيل الجهاز لنرى النتيجة. كما تلاحظون الآن أصدقائي فقد وصلنا تقريبا إلى مرحلة التجمد، حتى الماء الذي قمنا بوضعه فقد أصبح ثلج. انطلاقا من هذه الفكرة سوف نقوم بصناعة الجهاز. بالنسبة للقطع التي سوف نحتاجها لإنجاز هذا المشروع، سوف نحتاج إلى قطعتين من البيلتان، ثم سوف نحتاج إلى 4 مراوح، مروحتين سوف تقوم بتصريف الهواء الساخن، ومروحتين سوف تقوم بإمدادنا بالهواء البارد. ثم سوف نحتاج إلى أي قطع من الألمنيوم والتي سوف نستعملها لكي تحتفظ لنا بدرجة البرودة. ثم كالعادة سوف نحتاج إلى أي علبة، بحيث سوف نقوم بجمع المكونات داخلها. الآن أصدقائي تابعوا معي خطوات التركيب. Audio Jungle.
Audio Jungle. كما تلاحظون أصدقائي أصبح لنا منطقتين، منطقة سوف تكون باردة وهذه المنطقة سوف يكون بها هواء ساخن الذي سوف نقوم بإخراجه عن طريق هاتين المروحتين. الآن سوف نقوم بربط كل الأطراف الموجبة على حدة والأطراف السالبة على حدة، لأن كما تعلمون حتى المراوح تعمل على تيار 12 فولت مثلها مثل دائرة التبريد. ثم سوف نضيف مراوح أمامية هنا لكي تنقل لنا الهواء البارد، وهذه هي النتيجة يا أصدقائي. لقد نسينا أمر مهم، وهو إضافة هنا في الخلف مأخذ لإمداد هذا الجهاز بالباور. سوف نقوم بإضافة مأخذ هنا ونعود إليكم. قمنا الآن بإضافة مأخذ، الآن سوف نقوم بربط الأسلاك ثم نعود إليكم. بالنسبة للمراوح الأمامية أصدقائي سوف نقوم بإضافة مقاومة متغيرة لكي نتحكم في سرعتها. أما بالنسبة للمراوح الخلفية فسوف تكون سرعتها ثابتة. بالنسبة لزر تشغيل وإيقاف الجهاز سوف نضيفه في هذه المنطقة، وأيضا بجانبه المقاومة المتغيرة للتحكم في سرعة المراوح. الآن بعدما أن قمنا بربط الجهاز بالطاقة نلاحظ أن المراوح اشتغلت. بالنسبة للمراوح الأمامية سوف نزيد من سرعتها. أما بالنسبة لطريقة صنع الشفرات أصدقائي سوف نحضر أي قطعة بلاستيكية ثم نقوم بتفريغها في الوسط على قياس الجهاز. انطلاقا من تلك القطعة سوف نقوم بصنع مجموعة من الشفرات. أنا قمت بصناعة 3 كما ترون، وهنا في هذه المنطقة نقوم بإحداث مجموعة من الثقوب بعد القطع البلاستيكية التي سوف تساعدنا على تثبيت الشفرات هكذا. وهذه هي النتيجة الأخيرة أصدقائي كما تلاحظون. الآن سوف نقوم بتثبيتها هنا. هذا هو الشكل النهائي للمشروع. كما تلاحظون فإن درجة حرارة الغرفة حوالي 30 درجة مئوية. سوف نقوم بتشغيله لنرى النتيجة. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
كما تلاحظون أصدقائي في أقل من 10 دقائق تحولت درجة الغرفة من 30 إلى حوالي ناقص 6 درجات. وبهذا أصدقائي نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة، أيضا زر لايك إذا أعجبكم الفيديو لكي نستمر في تقديم الجديد. والسلام عليكم.